دلوقتي أمهات في بعض مع ساندي شوالي على راديو محطة مصر. مساء الخير على كل مستمعينا في كل مكان. النهارده الثلاث 17/8/2021 معاكم دلوقتي حنان مختار وامهات في بعض. طبعا انتم متعودين على ساندي شوالي، بس انا اللي هكون معاكم النهارده في امهات في بعض. 2 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. حلقتنا النهارده هتكون عن ازاي ندي ولادنا الثقة في نفسهم، الثقة في الأطفال. الثقة في الأطفال مش شرط ان انت تبدأ من وهم صغيرين، ممكن نبدأ من دلوقتي نعلمهم ازاي يكون عندهم ثقة في نفسهم. في بعض الخطوات اللي لازم نتبعها عشان ندي ولادنا كلهم ايا كان سنهم ولد او بنت ثقة في نفسهم. تابعونا، هنطلع على اول فاصل النهارده ونرجع نكمل حلقتنا من امهات في بعض. 690 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. لسه مكملين وأمهات في بعض، وهنتكلم النهاردة زي ما قلنا في اللينك الأولاني ازاي ندي لولادنا الثقة في نفسهم. في بعض الستبس أو الخطوات اللي احنا ممكن نمشي عليها علشان ندي ولادنا الثقة، وزي ما قلت مش لازم يكون عندهم سن معين علشان نخليه عندهم ثقة في نفسهم. ممكن نبدأ من دلوقتي مهما كان سنهم. تعالوا أقول لكم بعض الخطوات اللي احنا ممكن نتبعها علشان نديهم الثقة دي. أول حاجة احنا لازم نخلي ولادنا يشيلوا المسؤولية من وهم صغيرين. يعني ممكن بحاجة بسيطة قوي، يعني ممكن أديله فلوس، أقول له روح ادفع أنت في الكاشير. ممكن أقول له أنت المسؤول النهاردة عن أخوك الصغير. حسسه أنه هو إنسان كبير يقدر يشيل المسؤولية، فاعتماده على نفسه من هو صغير هيديله ثقة بنفسه. حاجة كمان احنا لازم دايما لما نغلط قدام ولادنا لازم نعتذر لهم، لازم نحسسهم قد إيه إن موضوع الاعتذار والأسف مش حاجة كبيرة. يعني كلمة آسف في ناس كتير قوي بتستكبر انها تقول ان انا اسف، لكن الاعتذار برضو كشخص كبير انه بيعتذر لطفل صغير ده من الحاجات اللي كمان بتديله ثقة بنفسه. فمهما كانت غلطك قدام ابنك لو اعتذرت له قد ايه هيحس ان انت قدرته، او قد ايه حسسته ان هو مش حاجة صغيرة وان انت كبير على الاعتذار. اعتذروا لأولادكم، ده هيخليهم واثقين جدا في نفسهم، ووقت لما يغلطوا يبقوا كمان عارفين امتى يقولوا احنا اسفين. حاجة كمان من الحاجات اللي لازم دايما نعلمها لولادنا علشان نديهم ثقة بنفسهم، لازم دايما نحسسهم قد ايه هم مهمين. يعني لازم دايما اديله الحاجات الايجابيه اللي هو بيعملها، واقول له ان دي حاجه حلوه، واكتبها له كده زي نوتس وعلقها له ان هو مثلا عمل حاجه النهارده، جاب درجه حلوه في امتحان، قال كلمه حلوه، اتصرف تصرف حلو وسط ناس. لان طبعا في اولاد بتتصرف تصرفات قدام الناس بشكل غريب، وفي اولاد بتتصرف بسلوك هادي ورزين. فلازم لما يعمل حاجه حلوه مش شرط كمان بس ان انا اكافئه بحاجه حلوه او سويتس او اي حاجه من الحاجات دي، لا ده انا كمان ممكن اعملها له بشكل مختلف شويه واكتبها له في نوتس واعلقها له على الحيطه بتاعته. 690 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. هنطلع لفاصل ونرجع نكمل حلقتنا من أمهات في بعض. 690 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. لسه مكملين وأمهات في بعض، ولسه حلقتنا عن الثقة في الأطفال، إزاي نخلي ولادنا عندهم ثقة. زي ما قلنا كده في اللينك الأولاني بعض الستبس اللي ممكن نتبعها علشان نخلي ولادنا عندهم ثقة بنفسهم. أنا عايزة أقول لكم قبل ما أكمل باقي الستبس، بما أني برضو أم وعندي تجربة إن أنا إزاي أدي لبنتي ثقة في نفسها، أكلمكم عن تجربة شخصية لي. أنا بنتي عندها ثقة رهيبة في نفسها مش موجودة فيا أصلا. يعني أنا مش عارفة، أنا اديتها كل الثقة اللي عندي، فالثقة اللي عندي خلصت، فبالتالي هي بقت عندها الثقة دي. يمكن تكون ما بينها وما بين نفسها ما عندهاش الثقة الكاملة، إنما قدام الناس بتبان قد إيه هي واثقة في نفسها جدا. والثقة ملهاش علاقة خالص بالجمال. يعني ممكن أنا ساعات كتير بقعد أقول ممكن تكون مش جميلة بس عندها ثقة إنها أجمل بنت في الكون، وبتقف قدام مرايتها ودايما تقول أنا أحلى حد. ده مش غرور، يعني انت مش ممكن نقول ان ده ثقة، ان انا بدي ثقة في حد فوصلته لدرجة الغرور. لا، هي واثقة في نفسها لدرجة انها ما بتيجي تقف قدام اي حد بتقدر انها تتكلم بنية شخصية قوية جدا. انا احسن حد، انا احلى حد، انا اشطر حد. وده فعلا مخليها ناجحة جدا في دراستها، دايما بتكون رقم 1، بتحب دايما انها ما تتنزلش عن انها تبقى رقم 2، بتحب دايما تكون رقم 1. حاجة كمان
انها زي ما قلت لكم دايما واثقه في نفسها، فبتخلي كل اللي حواليها واخدها قدوه، دي شخصيتها قويه، شخصيتها واثقه في نفسها. بتعملي ايه علشان تبقي حالتك بالشكل ده؟ لدرجه ان في امهات كتير جدا بتيجي تسالني وبتقولي انت ازاي مخليه بنتك عندها الثقه الرهيبه في نفسها وانها بتعتمد على نفسها في حاجات كتير. انا دايما بتعامل مع بنتي بشكل اللي هو الحوار، يعني الحوار فعلا. الناس ساعات كتير بقول لها ان انت حلوه، ان انت جميله، ان انت فعلا شاطره. كل الحاجات اللي هي تبعتها بعد كده او اتميزت فيها ممكن تكون استمدتها من كلامي. اعتمدت ان انا دايما بقول لها ان انت لازم تبقي رقم واحد، لازم تطلعي من الاوائل، لازم تبقي من البدايه عندك حب لنفسك، وان ما ينفعش حد يجي يقول لك كلمتين يهز ثقتك فيكي. فبالتالي ده كل الحاجات او الكلام اللي احنا بنقوله لاولادنا بيأثر فيهم بشكل كبير جدا فبيتبعوه. ده غير ان انت بقى بتتعاملي معاها باسلوب حب شويه، دلع شويه. كل الحاجات دي بيحسسوهم قد ايه ان هم مهمين جدا، فبالتالي بيبقى عندهم ثقه اكبر. لما كنت بتكلم على موضوع الاعتذار لما انت بتغلط قدام حد من ولادك او حد بيغلط فيهم، هبص عليها من الناحيه التانية. انا كنت بتكلم في اللينك الاولاني ان انا اعتذر لهم لو انا غلطت. طب لو حد تاني غلط في ابني او بنتي، مفروض تصرفي ازاي يكون قدامهم؟ تحملك المسؤولية قدام ابنك بيخليه بعد كده واثق في نفسه. يعني لو حد في المدرسة مثلا ضايق بنتي أو تعامل معاه بأسلوب وحش وهو معرفش يرد، انت لازم تتحمل المسؤولية انك ترجع حد ابنك بشكل حلو جدا، وتخليه هو فخور بيك وفخور بنفسه في نفس الوقت، ان انا عندي حد خد لي حقي. موضوع ان اللي يضربك اضربه ولازم اخد حقي بالدراع، دي مواضيع تانية ممكن اكيد بتتكلموا فيها مع ساندي في حلقات تانية. انا مش هدخل في الحتة دي، انا بتكلم ان حقه لو هو جه اعتمد عليا في انه عايز حقه، ده هو دي النقطة اللي انا بتكلم فيها. لازم ترجع له حقه، فبالتالي هو هيبقى واثق فيك جدا، واثق في نفسه انه مفيش اي حد هيقدر يجي عليه. فده كان نقطة بالنسبة للنقطة بتاعة الاعتذار. وكانت النقطة التانية اللي اتكلمت فيها الإيجابيات. دايما أقول له إيجابيات فيه، ودايما أديله روح حلوة علشان أخليه دايما عنده ثقة بنفسه، وإن هو بيعتمد على نفسه في حاجات كتير. في ستيبس كتير هنتكلمها، وإيه الحاجات اللي ممكن أقولها وأعملها مع ابني علشان يبقى عنده ثقة في نفسه. هنروح لفاصل ونرجع نكمل حلقتنا من أمهات في بعض. 2692 رقم تليفوننا. المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. لسه مكملين وأمهات في بعض، وبنتكلم على إزاي نخلي ولادنا عندهم ثقة في نفسهم، وهي بعض الستبس اللي ممكن نمشي عليها ونغير سلوكهم ويبقوا دايما بيثقوا في نفسهم، ولما يكبروا بتبقى عندهم ثقة حلوة. لأن احنا ممكن نكون أشخاص كبار وبعض الناس بيكون عندها اهتزاز كده في الثقة. إزاي نربي ده عند ولادنا من وهم صغيرين؟ دي الستبس اللي احنا ماشيين عليها طوال الحلقة. تعالوا نكمل بقى بعض الخطوات اللي ممكن نتبعها علشان نخليهم عندهم ثقة في نفسهم. ممكن من الحاجات المهمة جدا اللي تخلي ولادنا عندهم ثقة في نفسهم إن هم يتعلموا نوع من أنواع الرياضة، يلعبوا رياضة معينة أيا كانت بقى. ممكن تكون رياضة رياضة سباحة في الصيف أو في الشتاء، ممكن تكون رياضة من الكاراتيه، من الباسكت، ممكن تنس. أي نوع من أنواع الرياضة ده بيخلي ولادنا عندهم ثقة في نفسهم. لو لاحظتوا إن الولاد اللي هي دايما بتتعلم رياضة لما بيكونوا تحديدا في المدرسة، بيدخل كده المدرس مين بيلعب حاجة معينة، هتلاقيهم على طول بيرفعوا ايديهم. فبنظرة الولاد التانية ليهم اللي مش بيلعبوا رياضة بيخليهم كده يحسوا يا ده احنا مميزين. التميز ده في حد ذاته بيخلي الولاد عندهم ثقة كده في نفسهم، او اللي هو ايه، انا مختلف فبثق في نفسي. الحاجات دي مهمة جدا. وكمان حصوله على المراكز الأولى في الرياضة دي بيخليه برضو متميز، وإحساسه إن هو بيتكرم أو بياخد جايزة معينة، فبيرجع كمان المدرسة وتكرمه عشان هو خد الجايزة الفلانية، فبرضو ده بيخليه عنده ثقة في نفسه. فدي كانت من الخطوات المهمة جدا والستبس المهمة قوي اللي لازم نتبعها مع ولادنا عشان يكون عندهم ثقة في نفسهم. ومن الحاجات كمان المهمة ومن الخطوات المهمة اللي لازم أعملها علشان ولادي يبقى عندهم ثقة في نفسهم، إن أنا لازم دايما أديهم حب وحنان بشكل كبير جدا. لازم
طول الوقت، مش طول الوقت يعني، في وقت ما بيغلطوا أكيد بنعاقبهم أو بيكون في سلوك معين معاهم، كل واحدة بتختلف بعقابها مع ابنها. لكن أنا بتكلم على الموضوع بتاع الحب والحنان. لازم يبقى في فترة كده نخرج مع بعض، أحسسه إذا كان أب على فكرة ممكن يخرج مع ابنه أو بنته ويحسسه قد إيه إن إحنا ممكن نخرج أنا وإنت سوا يوم ليهم لوحدهم، أو إذا كانت أم برضو ممكن تاخد ولادها وتقول لها إن اليوم ده بتاعي أنا وإنتي، اختاري فيه الحاجة اللي إنتي عايزة تعمليها. اختارهم حتى للمكان اللي هم هيروحوه أو الأكلة اللي هم هياكلوها أو اللعبة اللي هيلعبوها، ده برضو بيحسسهم بحب كبير، فبيديهم كده أنا محبوب. فحتة الحب والحنية اللي انت هتديها له دي هتخليه يثق في نفسه. هي دي الحاجات المهمة جدا، بس لسه في خطوات تانية أكتر ممكن نتبعها علشان نخليهم عندهم ثقة بنفسهم، هنعرفها. بس خلينا نطلع لفاصل. 2690 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. 2690 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر .com. لسه مكملين وأمهات في بعض، وبنتكلم عن الثقة في الأطفال والستبس اللي ممكن نقولها أو نتعلمها مع أولادنا علشان يبقى عندهم ثقة بنفسهم. من الحاجات المهمة قوي اللي لازم نعملها مع أولادنا، لما يجي حد منهم يحكي لي قصة أو حاجة حصلت معاه في المدرسة أو أيا كان في النادي أو في مكان متجمع فيه في خروجة أو وسط عيلة، لازم أسمعه من البداية للنهاية أيا كان الحكاية اللي هو هيحكيها لي. إذا كنت أنا شايفة حتى إنها تافهة أو أنا حتى مش فاضية، لازم أنصت جدا لابني بيحكي لي إيه، لا أقطعه ولا أتفه من الكلام اللي هو بيقوله، لأن ده بيهز ثقته في نفسه جدا. ودي من الحاجات المهمة قوي، بيخليه بعد كده لو انت بتنتقده في طريقة حكيه للقصة أو ان هو بيحكي لك على حاجة انت من وجهة نظرك ان هو تافهة وانت قللت من ده، هيخليه بعد كده بيتلجلك حتى وهو بيحكي الكلام مع أي حد. فلازم تسمعه كويس جدا وبتبقى منصت ليه بشكل كبير. كل حاجة في ايدك سيبها واسمعه. اعتقد ان ناس كتير قوي ما بتعملش ده، وصعب ان احنا نفرغ وقتنا ان احنا نسمع لابني جاي بيشكي لي مشكلة حصلت له في المدرسة، ولا صاحبي مش عارف عمل ايه النهاردة، ولا الميس. لا، بنضطر على طول طب مش وقته، طب بعدين، لان الحكاوي دي تقريبا معظمها بيكون وقت المذاكرة، فهو بيبقى عايز يهرب من المذاكرة في ان هو بيحكي لي قصة تانية خالص. لا، انا ممكن اهتم بالقصة وبعدين اقول له ايه، طيب احنا ممكن ناخد بريك، تحكي لي القصة دي انا مهتمة جدا ان انا اسمعها من اولها لاخرها، احكيها لي وانا معاك يا سيدي، وهقول لك بقى ردي على الموضوع اللي انت عايزه او القصة دي. يعني لو هي وقت مذاكرة بلاش اقول له لا احنا مش فاضيين، بلاش رغي فارغ والكلام ده، لا اسمعه، او اقول له احنا في البريك هنسمع القصة دي كلها وانا مهتمة قوي ان انا اسمعها. دي حاجة من الحاجات المهمة جدا اللي بتعزز ثقته بنفسه وبتخليه مبسوط ان هو حابب ان هو يحكي معاك بالطريقة اللي انت بتسمع له بيها. من الحاجات برضو المهمة ان احنا لازم نستخدم بعض الألقاب لولادنا. يعني مثلا في ناس بتحب تقول انت السوبر بتاع المكان، انت الهيرو بتاعي، انت طفلي الشجاع. الألقاب دي برضو بتبقى مهمة، بيحسسوا كده ان انا حاجة ذو شخصية قوية، فده بيخليه عنده ثقة في نفسه. فدي حاجة برضو من الحاجات المهمة. لكن ما استخدمش ابدا الالقاب اللي هي السيئة، يعني ان انا مش هقدر اقولها طبعا. الالقاب دي اللي ممكن الناس بتتبعها لولادها بيخليهم دايما مهزوزين. احساس ان انا دايما اشجع ابني واقول له كلام ايجابي، ده حاجة من الحاجات الحلوة قوي اللي بيخليه دايما عنده ثقة في نفسه. لو ابني ظهرت عنده أي موهبة، إذا كانت رسم أو إذا كان بيغني، حابب إن هو يعزف، حابب يعمل حاجة تشكيلية كده، مش بيخرب طبعا في حاجة، لأن دول بيبقى مجموعة تانية خالص وبنسميهم المخربين. لكن أنا بتكلم على اللي عنده موهبة حلوة، لازم أشجعه إن هو ينمي الموهبة دي. إذا كنت أنا قدرت أساعده من خلال إن أنا أتفرج على برامج تخليني أتشجع إزاي أنمي الموهبة دي عنده، أو إن أنا ممكن أوديه المكان اللي يأهله يكون الموهبة دي تكبر في المكان ده. دي برضو حاجة من الحاجات والستبس المهمة قوي اللي بتخلي ابنه عنده ثقة في نفسه. لازم كمان أرفع من روحه المعنوية على طول. لو هو بقى ما عندوش مهارة، يعني أنا كنت بتكلم من شوية عن الناس اللي عندها موهبة أو مهارة في حاجة معينة،
واحد منهم ما عندوش، أعمل إيه؟ أنا بقى أحاول إن أنا أخلي عنده مهارة في حاجة معينة، أساعده إن هو مثلا يرسم. طيب نبعد عن الحاجات اللي لازم تكون فيها موهبة، مثلا بلاش الرسم، ممكن إن أنا أساعده أو أشجعه إن هو يكون بيعمل حاجة خيرية. هقول له إن أنت هتروح المكان الفلاني، دايما هتتصرف إنك أنت هتدفع في جزء من فلوسك الخاصة، علشان دايما ده بيخليه إن هو معتمد برضو على نفسه، وده سلوك حلو قوي هيخليه عنده مسؤولية كده ويديله إحساس بثقة بنفسه. برضو كمان الحاجات اللي تخلي ابني عنده ثقة في نفسه إنه يكون عنده صداقات كتير. الطفل دايما اللي بيكون منطوي أو اللي هو بيكون واخد جنب من العلاقات في المدرسة أو في النادي أو أيا كان في أي تجمع، بيكون عنده عدم ثقة في نفسه، فلازم أنمي عنده حتة إنه يكون عنده علاقات وإزاي يتعامل معاهم. كل دي من الحاجات ومن الستبس المهمة جدا عشان يكون عنده ثقته في نفسه. نطلع لفاصل ونرجع نكمل حلقتنا من أمهات في بعض. 692 رقم تليفوننا، المسجز على الويب سايت محطة مصر.com. ووصلنا لآخر لينك من حلقتنا النهاردة من أمهات في بعض، اللي كنا بنتكلم عنها عن خطوات إزاي أعملها علشان أخلي ابني عنده ثقة بنفسه. طب هقول لكم حاجات كده سريعة إن أنا منها أكتشف إن ابني ده ما عندوش ثقة بنفسه خالص، فبالتالي أتبع الخطوات اللي أنا قلتها في أول الحلقة. لو لقيت دايما ابني حاسس إن هو بينسحب بسرعة من أي لعبة بيلعبها مع أي حد، لو لقيته بيكذب كذب مش مبرر، لو لقيته درجاته في المدرسة بتقل، لو لقيته سريع الغضب وبيتعصب من أقل حاجة، لو لقيت ما عندوش صداقات جديدة بيعملها ومكتفي تماما بعدد قليل من أصحابه وابتدى كمان يبعد عنهم، لو لقيته دايما قلقان ومتوتر وبيحس بخوف كده وبيتلجلج في الكلام، كل دي علامات موجودة عندي بتبين لي إن ابني ما عندوش ثقة بنفسه، فبالتالي أتبع الخطوات اللي احنا قلناها من أول الحلقة. الثقة بالنفس حاجة مهمة جدا لازم أعلمها لابني علشان أبني شخصية قوية، يكبر عنده مسؤولية وإحساس هيساعده جدا في حياته وفي شغله، وتبني شخصية قوية كبيرة تتخذ القرارات وتتحمل المسؤولية. كنت معاكم حنان مختار النهاردة في أمهات في بعض. تصبحوا على خير. Egypt's first online radio is here. محطة مصر. Log and listen.